السلام عليكم، معكم حفظان يوسف. وفي هاد لا فيديو غادي ندويو على لا موندياليزاسيون. لا موندياليزاسيون عندها واحد العلاقه كبيره مع لا بارتي اللي شفنا من قبل ديال لو ليبر ايشونج، حيت اترافير لوفيرتور دو ليكونومي و لي زاكور دو ليبر ايشونج والارتفاع ديال الحجم ديال الصادرات والواردات، باش واحد البلاد كيقد يحس براسو انه داخل في واحد لو كادر ديال لا موندياليزاسيون. ونقدروا نقولوا ان هاد لا موندياليزاسيون الاساس ديالها هو لو ديفلوبمون ديال لي زيشونج ما بين الدول ديال العالم. وفاش كنقولوا لي زيشونج ولا التبادلات ما كنعنيوش بهم غير لي زيشونج ديال لي مارشانديز، ولكن كندويو حتى على لي سيرفيس، لي كابيتو، لي بيرسون، لي تكنيك وحتى لانفورماسيون. وهادشي اللي كيخلينا نشوفوا ان العالم كامل بمثابه واحد القريه صغيره، ولا نقدروا نقولوا بمثابه ان سول مارشي اللي كيوليو لي زاجون ايكونوميك يتعاملوا فيه بحال كيتعاملوا في لو مارشي ناسيونال ديالهم. وهاد لا موندياليزاسيون عندها دي زافونتاج و دي زانكونفينيون. ومن لي زافونتاج ديالها انها كتخلي لي زونتربريز يحسوا بلا كونكورونس ديال لي برودوي اللي كيجيو من على برا، وهادشي اللي كيدفعهم باش يقلبوا على حوايج جداد وكيبداو يديروا لينوفاسيون. لو مارشي كيوليو فيه بزاف ديال لي برودوي، وهادشي اللي نقدروا نعتبروه بينيفيك بالنسبه لو كونسوماتور من ناحيه ديال الثمن، حيت فين ما كتكون لوفر كبيره ولا كونكورونس كيهبطوا لي بري، وحتى من الناحيه ديال لا كاليتي ديال لي برودوي. وحتى لي زونتربريز كيقدروا يستافدوا، حيت كيولي عندهم ان مارشي كبير واللي هو لو مارشي انترناسيونال، واللي كيقدروا يبيعوا فيه لي برودوي ديالهم ويسيبليو دي نوفو كليون. ومن لي زاكتور ديال لا موندياليزاسيون كنلقاو لي فيرم ترونسناسيونال واللي كاينين اكثر من 80 الف وحده منتشرين حول العالم، وكيحققوا لو ان كار ديال لو بي بي مونديال، واللي كيساهموا في الثلثين ديال التجاره العالميه، واللي كنلقاوهم بالاخص في لي بيي دو نور وفي الدول الاخرى بحال الهند، البرازيل ولا الصين. ومن لي زيفي بوزيتيف ديالهم انهم ملي كيانفيسيو في شي دوله كيديروا لا كرياسيون ديال بزاف ديال لي بونس دومبلوا، وكينقصوا من الشوماج، وكيطلعوا من لو بوفوار داشا ديال هاد البلاد، وكيقدروا يخليو لي زانفيستيسمون جداد يبانو. اما بالنسبه لي زانكونفينيون نقدروا ندويو على لي بي ام، المقاولات الصغرى والمتوسطه ولي زاندستري نيسونت، اللي كيلقاو راسهم قدام واحد لا كونكورونس كبيره وما كيقدوش يبيعوا لو برودوي ديالهم بواحد لو رابور كاليتي بري قريب للشركات المنافسه. بالنسبه للدوله يقدروا ينقصوا لي غوسيت فيسكال ديالها، حيت الواردات ما كيبقاوش يخلصوا عليهم لي دروا دو دوان. وكيف ما دوينا على لي زيفي بوزيتيف ديال لي فيرم ترانسناسيونال، ندويو حتى على لي زيفي نيجاتيف ديالهم. هاد الشركات نظرا للاهميه ديالهم فكتكون عندهم واحد الانفلونس كبير على بعض المنظمات العالميه بحال لو ام سي، وكيف ما تقد تكون عندهم واحد الانفلونس على السياسات ديال بعض الدول. هادشي من الناحيه الاقتصاديه. اما من الناحيه الاجتماعيه لا موندياليزاسيون تقد توحد شعوب العالم وتخليهم يتعايشوا ويتقبلوا الاختلاف اللي بيناتهم وينفتحوا على ثقافات جداد، وتقد تولي عندهم ثقافات استهلاكيه موحده. ولكن في نفس الوقت هذا الانفتاح على ثقافات جداد كيخلينا نعيشوا واحد لو شوك انتركولتوريل، واللي قد من وراه بعض الدول يفقدوا ليدونتيتي كولتوريل ديالهم، وهذا نقدروا نعتبروه ان افي نيجاتيف. دابا غادي ندويو على لي مانيفيستاسيون ديال لا موندياليزاسيون، كيفاش نعرفوا ان واحد الدوله يتوشي بار لا موندياليزاسيون، وكيفاش كتعرف هاد لا موندياليزاسيون التطور ديالها، وكيفاش كتاثر على البلدان. وهنا غادي ندويو على واحد جوج ديال العوامل: لي زانفيستيسمون ديريكت على لترونجي ولا غلوباليزاسيون فينونسيير. وغادي نبداو بلي زي بي او. لي زانفيستيسمون ديريكت على لترونجي هو ملي لي زاجون ايكونوميك كينفيستيو لي كابيتو ديالهم في دول خارجيه، وهاد الانفستيسمون يقد يكون عباره على واحد لا كرياسيون دونتربريز ولا شراء شركات اجنبيه ولا لاشا ديال دي تيتر دو بارتيسيباسيون. وفين ما كيكثروا هاد لي زوبيراسيون في واحد البلاد فين ما كنقولوا ان هاد لو بيي يتوشي بار لا موندياليزاسيون. من لي زيفي بوزيتيف ديال لي زانفيستيسمون ديريكت على لترونجي هو ملي واحد الشركه كتختار انها دير الانفستيسمون في واحد البلاد، اول حاجه هي انها كتجيب معها واحد العمله اجنبيه، الحاجه اللي كتخلي لا ليكيديتي دو مارشي مونيتير ديال البلاد المضيف كطلع. وملي كتجي هاد الشركه الاجنبيه كتجيب معها معدات وتقنيات جداد واللي كتحتاجهم باش دير لا برودكسيون ديالها، واللي كيقد يستافد منهم البلد المستضيف. وفاش غادي دير لانستالاسيون ديالها في هاد البلاد غادي تحتاج ناس اللي غادي يخدموا عندها، دونك هنا عندنا ان كرياسيون دومبلو، وهادشي اللي غادي يقد يخلي لو شوماج ينقص. لا برودكسيون اللي كدير هاد الشركه غادي يزيد لينا من لا برودكسيون ناسيونال، الحاجه اللي غادي تطلع لينا لو بي بي اي بار كونسيكون لا كرواسونس. هاد المنتوجات اللي غادي تصايبهم هاد الشركه تقد تبيعهم في لو تيريتوار ناسيونال، كيف ما تقد دير ليهم ليكسبورطاسيون، وهادشي اللي قد ينقص لينا من لو ديفيسيت كوميرسيال حيت لي زيكسبورطاسيون غاديين يطلعوا. اما بالنسبه لي زانكونفينيون
ملي كيجيو شركات اجنبيه باش يستثمروا في واحد لو بيي، هاد لو بيي كيحاول يشجعهم على الاستثمار، وكيقد يعاملهم معامله خاصه، مثلا يعفيهم من الضرائب لواحد المده زمنيه محدده، وهذا الشيء اللي كيخلي لي غوسيت فيسكال ديال هاد البلاد ينقصوا. ويقدوا هاد المستثمرين ملي ياخذوا الربح ديالهم ولا اللي كنسميوه لي ديفيدوند يديو هاد الفلوس للبلدان الاصليه ديالهم، يعني غادي يكون اون سورتي دو دوفيس، وهاد لا سورتي تقد تسبب لينا في نقص في لا ليكيديتي في لو مارشي دو كابيتو، وتهبط حتى من لو سولد كورون. كنمشيو لو دوزيام اليمون اللي هو لا غلوباليزاسيون فينونسيير. اللي خصنا نعرفو هو ان هاد لا غلوباليزاسيون فينونسيير لو برينسيپ ديالها بحال لو برينسيپ ديال لا موندياليزاسيون، غير هو ما كنهضروش على لي سيرفيس و لي بيان و دوك لي زيليمون الاخرين اللي شفنا من قبل، ولكن كندويو فقط على لونطري و لا سورتي ديال لي كابيتو، ولا نقدو نقولو لو مارشي فينونسي. والهدف هنا هو ان الدوله تخلي ما امكن لو مارشي دو كابيتو ديالها يكون جزء من لو مارشي دو كابيتو انترناسيونال، باش تشجع لي زانفيستيسور اللي على برا انهم ينفيستيو في لو مارشي دو كابيتو ناسيونال. وهادشي اللي حاول يديرو المغرب في السنوات الاخيره، بحيث انه بدل بزاف في لو فونكسيونمون ديال لو مارشي دو كابيتو ديالو. وهنا نقدروا نهضروا على لا ريغل دي 3 دي. فاش كنقولوا لي 3 دي كنهضروا على لو ديزونكادرومون، لا ديريغلومونطاسيون و لو ديكلوازونمون، اللي ما غاديش ناخذوا فيهم الوقت باش نشرحوهم حيت ما عندناش في هذا لو بروغرام. نمشيو لي زيفي بوزيتيف ديال لا غلوباليزاسيون فينونسيير. ملي كيكون لو مارشي دو كابيتو ديال واحد لو بيي منفتح على الانترناسيونال، هادشي كيخلي لي زاجون ايكونوميك ناسيونال يقدروا يبلاسيو لي زيبارن ديالهم على برا، وكيعطيهم بلوس دو شوا او ماتيير دو برودوي، وكيقدروا يستافدوا من لا كونكورونس اللي كاينه في هاد لو مارشي. ونفس الحاجه بالنسبه لي زاجون ايكونوميك اللي على برا واللي يقدروا يبلاسيو لي زيبارن ديالهم في لو مارشي دو كابيتو ناسيونال. نمشيو لي زيفي نيجاتيف ديال لا غلوباليزاسيون فينونسيير. فاش لي زاجون ايكونوميك كيكون عندهم واحد ليبارن كيفكروا انهم يديروا لانفيستيسمون، وكيقلبوا على انهم يخدموا الفلوس ديالهم في شي حاجه اللي غادي ترجع عليهم بالربح. وهنا كيكون عندهم واحد لو شو، يقدروا يخدموا الفلوس ديالهم في لو مارشي دو كابيتو، كيف ما يقدروا يديروا لا كرياسيون دونتربريز. وملي كيكون لو مارشي دو كابيتو ناسيونال منفتح على لو مارشي دو كابيتو انترناسيونال، هادشي قد يخلي هاد الناس اللي عندهم الفلوس يفضلوا انهم يتجهوا لو مارشي دو كابيتو على انهم يحطوا فلوسهم في لا كرياسيون دي زونتربريز. وبلا ما نساو ان لو مارشي دو كابيتو يقد يكون فيه واحد لو ريسك كبير، وبالاخص الا جات اون بيريود دو كريز. دابا غادي ندويو على لي استراتيجي ادوبتي فاس لا موندياليزاسيون. يعني شنو هما لي استراتيجي اللي تقد تطبقهم الدوله باش تحمي راسها من لي زيفي نيجاتيف ديال لا موندياليزاسيون. واول استراتيجي هي لا استراتيجي ديال لانتيغراسيون ريجيونال. لانتيغراسيون ريجيونال واللي ديجا دوينا عليها في لابارتي ديال لوفيرتور دو ليكونومي، واللي هي ملي كيتجمعوا لي بيي بور فورمي واحد لا زون دو ليبر ايشونج، ولا واحد لونيون دوانيير، ولا اونيون ايكونوميك، ولا اونيون ايكونوميك اي مونيتير. والسؤال هو كيفاش يقدروا يفيدونا هاد لي غوغروبمون فاس لا موندياليزاسيون. وهنا كيف ما دوينا على لا موندياليزاسيون وقلنا انه لو مارشي مونديال كيولي بحال ان سول مارشي، فاذا كانت الدوله بوحدها الاقتصاد ديالها ما غاديش يقد يوقف قدام لا كونكورونس وقدام لو بوفوار ديال لي زوطخ بيي. وهنا الدول كيفضلوا انهم يتجمعوا بور فير فاس انصومبل او ديفي. ثاني استراتيجي هي لو ديفلوبمون دو لا كومبيتيتيفيتي ايكونوميك ناسيونال. وهنا مازالين في لو ميم كادر. باش الدوله تحمي راسها من لا موندياليزاسيون كيخصها تخدم على التنافسيه ديال الاقتصاد ديالها، وهذا الشيء تقد توصل ليه بالابليكاسيون ديال بزاف ديال لي استراتيجي. مثلا انها توقف مع لي زونتربريز ناسيونال وتعطيهم دي سوبفونسيون وتحاول توجد لهم واحد لا مان دوغ كاليفي، وتحاول تطور لهم لي كونديسيون بريالابل pour créer un climat dans lequel le secteur privé puisse s'épanouir. ثالث استراتيجي هي l'adoption de réformes institutionnelles et juridiques. فهاد لا استراتيجي الدوله كتحاول انها توضع قوانين باش تحد ولا تنقص من الخطوره ديال لا موندياليزاسيون على ليكونومي ناسيونال. ونقدروا نعطيو مثال ديال لو بروتيكسيونيزم ادمينستراتيف اللي ديجا شفناه في لابارتي ديال لو بروتيكسيونيزم نون تاريفير، وكنا قلنا عليه ان لوبجيكتيف ديالو هو ان الدوله تنقص من الواردات ولا تحمي لي زونتربريز ديالها من المنافسه الخارجيه. وهنا كنكونوا سالينا اخر فيديو في هذا لو بروغرام. السلام عليكم.